Peace be upon you. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معنا في حلقة جديدة من حلقات Learn English My Dear عن الإنجليزي عزيزي. واتكلمنا في الحلقات السابقة قبل دي على طول عن هالي رمضان، رمضان الكريم، وكانت حلقات بتخص الكلمات الخاصة بشهر رمضان والتهنئة بشهر رمضان وكلمات تخص الصلوات والفرائض. النهاردة خلاص احنا في ختام شهر رمضان، أعاده الله عليكم بالخير واليمن والبركات، وطبعا هندخل على العيد. بتمنى لكم ان شاء الله عيد سعيد وعمر مديد. والنهاردة هنتكلم عن الكلمات الخاصة بعيد الفطر. في الأول هنعرف عيد الفطر في الإنجليش يسمى الفطر بيرم. الفطر بيرم. بيرم. الفطر بيرم. الفطر بيرم. طبعا كلنا عارفين ان قبل ما نصلي صلاة العيد لازم نكون ادينا الزكاة، زكاة الفطر، وحنعرف مع بعض زكاة الفطر بالانجليش. زكاة الفطر بالانجليش تسمى the poor due. The poor due. The poor due. The poor due. الزكاة طبعا الزكاة بتكون للمحتاجين أو للمساكين، والمحتاجين والمساكين in English تسمى the needy. The needy. The needy. The needy. المحتاجين أو المساكين. وكمان بتكون للفقراء، والفقراء the poor. The poor. The poor. الفقراء. خلاص كده احنا ادينا الزكاة وديناها للذ نيدي and the poor. حنصلي صلاة العيد، وصلاة عيد الفطر in English تسمى فطر prayer. فطر prayer. فطر prayer. فطر prayer. صلاة عيد الفطر. حننتقل مع بعض لفستيفال of fast breaking. فستيفال of fast breaking. فستيفال of fast breaking. الاحتفال بعيد الفطر. فستيفال of fast breaking. طبعا بناكل كحك العيد، والكحك بالانجليش الكعك يعني يسمى cookies. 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 الكعك. وكمان من تسالي العيد عندنا بيكون chickpeas. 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 وchickpeas تسمى الحمص. وكمان بيكون عندنا lupine. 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 ولupine الترمس. وكمان بيكون عندنا fenugreek. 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 الحلبة. وكمان عندنا أهم حاجة في العيد وهي العيدية، والعيدية تسمى بونس. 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 العيدية. وفي النهاية لما أحب أقول لحد عيد سعيد بقول له Happy Pyram. Happy Pyram. Happy Pyram. Happy Pyram. عيد سعيد. في النهاية أحب أشكركم. Thank you for listening to me. See you next time إن شاء الله. Don't forget like like like. Goodbye.